يعطيكم العافية شباب وصبايا. مثل ما قلت لكم انه انا حاعمل فيديو للشرح. هو شرح واكزرسيس حنعمل كله مع فيديو وبعث لكم اياه، وبعدين اذا مفوت زوم بنحكي تفاصيل عنه اذا حدا عنده شيء عليه. نحن كنا عم نحكي عن اسوسياسيون دي ديبول الكتريك برونشي اون سيري. دي ديبول يعني اكثر من اثنين او اكثر من هيك. برونشي اون سيري. اون سيري شو قلنا عنه؟ لان على سويت دو لوتر، لان على سويت دو لوتر، واحد بيعطي للثاني. كل طرف اهم شيء بدرس التونسيون، نحن درسنا اسمه تونسيون كونتينيو او تونسيون الكتريك. اهم شيء بدرس التونسيون الكتريك تنتبه على اطراف الديبول الكتريك. كل ديبول له طرفين، كل طرف بدك تحط له اسم. يعني مثل ما حاط هلا انا هون A B C et D. لكن هدول ثلاثة ديبول الكتريك، ديبول 1 ديبول 2 ديبول 3. عندهم طرف A et B للديبول دي 1، B et C للديبول دي 2، C et D للديبول دي 3. لكن تونسيون فيني ابتدي بالتونسيون اللي بدي اياه حسب شو هو مطلوب منك، بس المهم انك تنتبه كيف انت بدك تشتغل التونسيون. اهم شيء بالتونسيون ترتيب الاحرف اللي لها. مثلا اذا قلت انا عندي تونسيون يو ا دي، يو ا دي، ليكن يو ا دي في عندي يعني هيدي ديبول الكتريك. خلينا نفترض انها هي سيركوي الكتريك موجوده بهالشكل. هيدا السيركوي الكتريك موجود بهذا الشكل. يو ا دي عندي من الآ للدي بيناتهم شوف في عندي بيل الكتريك، وبين الآ والدي بيناتهم شوف في بقلبه دي 1 دي 2 دي 3. من هون لهون يو ا دي. يو ا دي وحده ثانيه كمان فيني امشي يو ا بي. شفتوا وين؟ بلشت باول حرف تماما، بدي بلش شو مكتوب هون؟ اول حرف ا بدي بلش بالآ. الحرف اللي بعده مين هو؟ بي بلس يو. هيدا الحرف اللي كتبته هون بده ينوجد هون يو بي سي بلس يو. هيدا الحرف اللي كتبته هون بده يصير، بده يبلش هون يو سي دي. ليكن الحرف اللي انتهيت فيه هون وين بده يكون؟ بدي انتهي فيه هون. لكن يو ا دي ايجال يو ا بي بلس يو بي سي بلس يو دي سي. هيدي سابيل لوا d'additivité des tensions. Loi d'additivité des tensions. أي ديبول إلكتريك برونشي اون سيري بيطبق عليه لوا d'additivité des tensions. نحن بالسكون ما شرط بلش يو ا دي. مثلا بلش يو ا يو بي سي. إذا بدي أفترض إكزامبل يو بي سي، كيف ببلش باليو بي سي؟ يو بي سي في بقلبها ديبول دي 2 مباشرة. اما في خط ثاني للبي سي، فيك تيجي من البي على الآ تروح على الدي ترجع على السي. تبعنا؟ يعني يو بي آ، بلشت بحرف البي ما رحت على السي، وين رحت؟ على الآ. من البي للآ برجع من الآ لوين؟ على الدي بلس يو آ دي. ليكو حرف الآ. هلا بشو بدي ارجع بلش؟ بلس يو دي سي. وين انتهيت؟ بالحرف سي. تبعنا على الافكار؟ تبعنا شو يعني الوضع ديفيتي دي تونسيون؟ اهم شيء ننتبه نحن بالوضع ديفيتي دي تونسيون بس يكون حرفين في له كذا طريق بدي امشي فيه. هلا بعمل الاكزامبل دغري عليه. مثلا يو بي ا، يو بي ا مكتوب يو بي ا قدامي، في مباشره من البي للآ في بقلبها ديبول دي 1، وفي خط ثاني من البي على السي على الدي على الآ. لكن U B C plus U C D plus U D A. لكن ابتديت بحرف البي وانتهيت وين؟ بحرف الآ. بس بهيدي التفاصيل اجباري بدك تنتبه هالتونسيون هيدا يو ا بي يو بي سي يو سي دي يو بي ا، اي بوزيتيف اي نيجاتيف. مثلا هيدي الدي ا، اليو دي ا، يو ا دي، يو ا دي هي بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ كيف بدي اعرف انه بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ من اول حرف، مين هو اول حرف؟ ا. الآ من ميلة مين؟ من ميلة البوزيتيف، معناتها شو بيكون هيدا؟ بوزيتيف. طيب يو بي سي، يو بي سي اللي كتبتها هون، او خلينا نفوت على قلبها لجوا. يو ا بي بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ كمان حرف الآ من اي ميلة؟ ميلة البوزيتيف، معناتها بوزيتيف. يو بي سي، البي والسي، السي من ميلة النيجاتيف، البي من ميلة البوزيتيف، معناتها هيدا بوزيتيف. يو سي دي، سي من ميلة البوزيتيف اللي لها. يو بي سي، ليكو يو بي سي
بي سي، هيدي البي من ميلة البوزيتيف معناتها بوزيتيف. يو بي ا، هي اللي هون يو بي ا، البي والا، البي من اي ميلة؟ من ميلة النيجاتيف، معناتها هيدا شو هو؟ نيجاتيف. يو ا دي، يو ا دي، الآ من ميلة البوزيتيف، بوزيتيف. يو دي سي، دي سي، دي من ميلة النيجاتيف، دي سي نيجاتيف. هون يو بي ا قلنا عنا نيجاتيف، بي سي بوزيتيف، سي دي بوزيتيف، دي ا، يو دي ا، دي من ميلة مين؟ نيجاتيف، معناتها الدي ا نيجاتيف.